السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحكي لكم شوية على dzlondoner.com. هو فكرة مبادرة شخصية وفكرة إن شاء الله تنجح وتعاود تولي علينا بالخير كامل. londoner.com هو درنا موقع online accessible à tout le monde، وين ان شاء الله نستفادوا منه كامل. كل واحد كيفاش يستفاد منه واشن لازم كاع نتعاونوا عليه. مبادرة شخصية صح، مشاركة تكون ان شاء الله جماعية باش الفكرة تنجح، وكي تنجح تعاود تولي علينا بالخير كامل. فكرة كما قلت لكم، درنا موقع اونلاين للجاليه الجزائرية باش نديروا فيه المعلومات، نديروا فيه الاشهارات، نديروا فيه الطلبات، نديروا فيه النداءات، نديروا فيه الاقتراحات، نديروا فيه البيع والشراء والكراء والعطاء. مدو شوية. المهم هذا ال site est pour tout le monde، كاع الجزائريين اللي يسكنوا في بريطانيا راهو ليكم. حنايا دوك انايا ليا انايا واش نستفاد منه، راني déjà استفدت منه، مازال نزيد نستفاد منه ان شاء الله. كل ما يتطور، كل ليلة بحيلة، كل ما يتطور هذا ال site انا راني تطورت معاه. تما هذه استفاده كبيرة عظيمة لي انايا، ان شاء الله انتم تاني تستفادوا. كاين تاني جمال وبوعلم وكريم وعمر le peintre، le plombier، le ماشي غير ال web designer، كاع نستفادوا منه. علاش انا دوك انا راني درت هكذا، راني درتو باطل. ادخلوا خلوا les détails تاعكم، عطوا زوج كلمات ملاح و proposez ال service اللي ت proposer وه، وان شاء الله ولا نجحت الفكرة عرفوا بلي الجزائريين كاع يسمعوا به. هاي ليك الحكاية وين راهي. دوك حنا حبينا نديرو بلاصة وين الجزائريين كاع يسمعوا بها، هكذا نقدروا واش درنا يسمعوا به. حنا عندنا طبيعة تاع نديروا اللمة، ياك عندكم ال site هدايا كي تديروا اللمة الجزائريين كاع يسمعوا بها، au lieu غير في هذيك الحومه القهوة ولا ال boucher ولا اللي يسمع اللي يدير صندوقه تاع اللمة، ديروها اونلاين الجزائريين كامل يسمعوا. دوك اول حاجة واحدة اخرى، اللي عنده فكرة، اللي عنده اقتراح، اللي عنده criticisme، اللي عنده، خطونا برك من négatif، الله يستركم خطونا من négatif، parce que ال négatif ماشي مليح، فهمتي؟ يعاود يجبد اللور، ي attirer اللور. ال positif اللي يقدر يدفعنا شوية باش نزيدو ن avancer و مرحبا بكم. اللي يقدر يعلمنا حاجة الله يبارك، اللي يقدر ينصحنا بحاجة الله يبارك، اللي ما قدرش، اللي تسمى عنده في قلبه غير ال négatif معليش يسكت ويتعلم. انا نتعلموا احنا تاني، كنا عنده النصيحة واللي عنده الحاجة اللي تنفع واللي تنفع الجالية en général، حنا ن encourager وها. يا positif، ما تخممش في الناس، خمم في نفسك. حنا كيفاش نديروا لروحنا باش ن organiser و روحنا، ما نخموش فلان واش دار ولا واش راح يدير ولا، حنا نديرو والله ولي التوفيق. وان شاء الله تكونوا كاع بخير في اينما كنتم اللي راكم تسمعوا هذا الفيديو. وقيل طولت عليكم، اسمحوا لي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.